السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله غير قاع مليح. نهار ديك 5 سقام بسمنات نوفاران تسنتي سبحانين بسمنات كفارة تسنتي فتشن تاع تي سبحان تي كواتاي ياكش نتي تبارطاجي la recette مشستكه. غاري 500 غرام رحمة مليح باش سقان السميد، 500 غرام السميد يعضب، السميد الزاد فينو والسم الفا. غاري باش سقان 400 غرام باش سقان فرينه تشمراتش السميد 500 غرام 100 غرام 100 غرام كتازي فرينه 400 غرام السميد 500 غرام على حسب مش تاع الزند. راه خصها 200 غرام السميد 100 غرام فرينه نيخ 200 200 نيخ مش ما خصنت اموس تكخي تسيد سبحان. غادي تنجش تحلوت نش قهوة باش سقان الخميره وغرم سوا تيوزغر نخني ديجا 40 غرام يوفن معجونه بس نتا زينوها شوية نمرح نايتون جايين السكر لالو مشغول تني الفواح باش سقانا فاني اي تنيك السفة ديال 8 غرامات حيت في المغرب ديال المغرب وفي اختلاس خيختيت عجبايي من المغرب. غير ماني صمامنا على حساب الخليط سنت بسمنات شحال مشتاوي سنت شوية تاخذ 500 نتاع لابيتود يشتون جاش نخدش خدجا غاري خدج نتفاح على حساب تنجشت نخدج نتفاح تزد الصباح هذيك 5 سقان السكر هذيك الملح هذيك vanille نيخ السكر fleur d'oranger نيخ خذ نتشا ما بغاش نتشا والذوق على حساب تسمى هنا ما قلت والو. voilà وخذ السكر ساقامانيت صافي تخمو مرة حيت كيخدرو تزما تقنت كيلو نمشي سخان السميد عرض الفرينة تشمرات شمرات تقنت الطاس. بسم الله كيفاش شوية وهاك الوسط تبقوا مليح. بس صحة تسنتيت الشنيت حيت حق كي خدمت سي خدمت فونتيت سبحاني سويني كيفاش ندير تبارطاجي حاجة ملي تفقت سبحان خاصك تبارطاجي اما بلا المرو لينا طاس والسين نتشم هاد الحاجة القهوة يمو اللي قلتي حنجاني انا طاس والسين نتشم بارطاجي كيتسنت راه مش مثل حاجة وات السين خشايت راه خصو يوتيوب يا الزخت تاع السنخ. صافي ça sera mon plat de travail صاني شوت مامان حيت هو تيسوق صحاب مسمى قاعة شوية يا خو 500 صافي تاع حرامين دوكا نشوف الماشينه تيك حيت زعما خصها هذيك شوية زعما خشات هذيك juste يا خو شوية هذيك juste على حساب ما مش تاع شوية يا خو على حساب فوسينو ها شافت الماشينه تك ماشينه صافي تمام يا خو مي زعما تكون تخرج شي تصفي شوية واعرة تكونت مي كوماري ماشينه في تاخذ كري ماشينه تك قاش تكويت شوية ماشينه كويت يا صاني شوية مصفو ست سجع شوية مو واعرة زعما خشيت كوخ مي تاضغ وتجيبوها من المسمنات قصحنت هاد بونت السفر شوية السنين والزجت شتشمراتش غير صوصات شوية. شوية. هادشي حاجة السينما. خمطي مزيانين حيت عاد نتقخ هذيك سنين تقخ مزيانين ثلاثة هذيك صافي تعقب انت تمسمنا هنا معاط. صافي انت نخشوت نزشت شوت بنتقشه باش غادي جالسنت هونين وقارص يا سكخ فيلم سخان اليمونتير خزست نخشى ميكامو ديال الصفار خلاص باش مي كتشبرد شي شوية كاع هاد خمو يعطي 15 مينوت 15 مينوت غير 15 مينوت غادي نقل انسمع الفران واش خاصني نكمل. صافي شحال تحت 15 مينوت غاستي نعقل نكمل 5 سنات نخقق نتاع تاحنت نقعدنت عصبت نتفاف نتاع تاحنت. صافي كيخ شوية السميده الزاد شوية مايزينا زين كوزين السميد مايزينا هذا سكخ تشيخت الخماره ني السوفان ديال 800 غرام تخلط مليح تخلط صفاشة باش هذا صافي نخلط مليح سوجدت شوية نزشت شمرات شقات اي غاري الزبدة جي ملي تقدو حتى ما قد ثاخو الزبدة ثاخو يطاس وخا تقرصخ تاعها طاس شفت بلا دو طرافايمون هاد تمسمنا قرص خمر مسمنات نورمال قرص خص السمنات هنا خص الزبدة مرة عادي واخا جبدت نتقاسنت معليش نورمالمون تحت تغوصي نتشال غوانت غير كي باخونت شيخ شوية من الزبدة مو هذا تسكخ ماما هذا هذا شوية المايزينا السميد باش سقان الخميره ني اسكخمو سكخ كيف كيف شوية الزبدة شوية هنا اما كيف كيف شوية الزبدة نص شوية نسكرمو هاد حزاخ هاد خصنيين هي كوانت غيان و كتحسين تقع كوانت واحد. صافي غتعاودت هنا خمو اسيس خمو مرة هادشي خدي بسمتني تسعة خريس انا خاص تقرب خدمة شوية الزبدة باش وقتي الزغ. صافي صدق ثلاثة هذه ثاني خبعه ثلاثة راه حسن باش تزوم تمسمو تبقراني نخدم مزيانين مليح راه زوم تقعدي مزيانين قسمتي مزيانين شي ثلاثة حتى تفنت لا طاي تاع الزوت كنت انا نعاود تقريبا نتعاود حيت زبوش ندير تكرو فيديو نبقى باش واش نتيزي خاصكم الخيطه نسحب فيديو حتى كمل قارص مرة فيها ثلاثة. Voilà صافي قرصت خدمت مرة هادشي خدمت مزواروت. سنت نتا مونتيكولاري خنتج نتا مني غاسنت الفورما نتمسند ازغد كامونتيكولاري باش نفتو مغرو. تقدروا مزورين الطاس باش امو صافي الصاص بسوفارن كي خدي يصير شي غض. انا عاودي في النونيت نسمون امو كي تيرا طحنت هنا خصنا تجنت طحنت الطاس ميمي دي سنت الخميره نغرون هاد خصها تسمي مرة جنت نتاع طحنت الطاس. صافي الصاص باش ما سيت بسوفارن تسني كي خايس تسقى كي خايس الشيغط صاص سوخت الطاس. انت شحال عاد حتى شي 5 مينوت عاود 10 مينوت انت كفران. حتى ديريكتومون خرج ديريكتومون باسكو تسينو فران شتي اثنين ولا حتى زخم تسمسر وانت خشات غاتا باش داير السقنت مي غاونت نكشفو تما الوسط اما باش نتشيخ تبسط الصاص خوها. صافي نقات صافي هاد الشغل حتى حنتيج 10 مينوت يلا 10 مينوت ونقول 10 مينوت لافارين كي خدا حما غاس نزيد ناكل من بعد. عندنا نفس الزبدة كي خصني نفس الزبدة قبل ما تكفر قبل ما تسمنت مي غاسمنت خصني نتحيد رشا تقريبا تحلو تاع سنين تمسمنين وها حيت دير 1 2 3 4 5 هنا داس 3 3 5 داس 3 3 يشتن داس 2. غندير نخمص الزبدة موشنج امو نغسل الزبدة مرة صافي ونجي تسمنت باش نتدخل الفرن. صافي سمنتي تعاود باش خنتا تحت سمنتي دا حما خاصني تكشط السكر بزاف السكر يمكن كياخذوا ديك كوتاي خاصني تكثروا السكر باش كاراميليزنت دايرين كروستيونت. صافي نتكخ فران فران قطع 180 دوغري كتساوي 160 170. صافي تشخا مني باش نتشجخ ملي واحد حارقنت. صافي قومت تورنت السكر نمشي كاع اي قد كروستيون خاص النج اي كاراميليزي لا ميم طون خاص نخضرو وسط نتمنت شوية نتمنت وهاود الشي الطاس. فوالا هي خاصنا ناكل شوية البيستاش ناخذ جوز ناخذ كاويت ناخذ من غاشنت غاري بيستاش خاصك شوية البيستاش. لقاش نتا سويتنا مشات قانو بسمنه هني كما خدمت فونتي تسبحاني نطاس عاد بنت غادا خارج نما شتنت انا عزمي شتن قاثنت باش نتعجبنت مالا كنتنت باش نتعجبنت سواطاس راه فهاد الطريقة نمشي سكير تمني ان شاء الله باش نتعجبنت تمني خاد هذه كنت لايك تدي تشجعنت لاشانينو اعتبوني مع لاشانينو ان شاء الله. مرحبا بكم كلشي على chaîne مشسقان يوتيوب. نتمنى هذاكم يعجب ثورتنا ان شاء الله. بسلامه.